قرب. يلا يا حلو اتجمع والعب عند عمك البهلوان. يلا مين عايز يلعب أحلى ألعاب عند عمكم البهلوان؟ الله الله يا عم البهلوان، انت جيت عندنا اخيرا في الغابة. انا كنت مستنيك من زمان، ممكن العب؟ طبعا يا فلافيلو، بس قبل ما تلعب اديني الفلوس. طبعا الفلوس موجودة، اتفضل الفلوس اهيت. دلوقتي بقى من حقي العب. طبعا يا فلافيلو، يلا ادخل العب. الله، اخيرا جت اللحظة اللي انا كنت بحلم بيها. يا سلام يا سلام. هي بوم. انا عايز دلوقتي اجيب كل اصحابي ونلعب. هي دلوقتي انا لازم اروح اقول لسيمبا وميمون وكل اصحابي الحلوين انهم لازم يجي يلعبوا معايا. رايح على فين يا فلافيلو؟ لسه الوقت مخلص. جايلك تاني يا عم البهلوان، هجيب صحابي وجايين. بسرعة يا فلافيلو، بس اوعى تنسوا الفلوس، اهم حاجة. حاضر يا عم البهلوان، حاضر ما تخافش. يلا قرب والعب عندي، قرب. يوه انا مخنوق قوي النهارده وعايز اخرج والعب واتفسح مع صحابي، بس هما فين صحابي؟ احنا موجودين يا سيمبا، فيك ايه مالك؟ انا جايلك النهارده دلوقتي عشان اقولك يلا نلعب. انت عارف عم البهلوان جالنا الغابه وجايب معاها لعبه النطاط جميله قوي، ولعبت وقلت له انا هروح اجيب سيمبا واصحابي. يلا يا سيمبا يلا. الله، انت بتتكلم بجد يا فلافيلو؟ يلا بينا، يا سلام، يلا. يلا يا صاحبي يلا. هي يا ماما انا خارج يا ماما مع فلافيلو. يا ماما هنروح نلعب يا ماما عند عم البهلوان، جيب لعبة النطاط عندنا في الغابة. ماشي يا حبيبي، العب براحتك بس برضو اوعى تتشقى. حاضر يا ماما، انت عارفة كويس ان انا بسمع كلامك يا حبيبتي. ممكن بقى تديني فلوس؟ ايوه طبعا يا حبيبي، اتفضل الفلوس اهيت، العب براحتك. بحبك قوي يا ماما. يلا باي باي بقى عشان فلافيلو مستنيني برا. باي باي يا روحي. ميمون يا ميمون، يلا افتح الباب، انا فلافيلو بره ومعايا سيمبا كمان، عايزك في موضوع مهم. اهلا سيمبا. اهلا فلافيلو، خير ايه هو الموضوع المهم ده؟ عايزينك تيجي معانا عند عم البهلوان، جاب لعبة النطاط عندنا في الغابة. يلا بسرعة عشان نروح نلعب يا ميمون. الله، هي اللعبة دي كانت عندنا في الغابة؟ ده انا مبسوط قوي. يلا بينا بسرعة نروح نلعب، يلا. استنى يا ميمون، انت رايح فين؟ هو انت معاك فلوس؟ لازم اللعبة دي تتلعب بفلوس. لا مش معايا، استنى لما اقول لماما. يا ماما بسرعة تعالي يا ماما بسرعة. في ايه يا ميمون يا ابني؟ مالك بتزعق ليه؟ عايز ايه؟ ماما انا عايز فلوس يا ماما، ممكن تديني فلوس؟ عايز فلوس هتعمل بيها ايه؟ هروح العب بيها يا ماما عند عم البهلوان، جاب لعبة النطاط عندنا في الغابة. ممكن يا ماما؟ ايوه يا طنط، البهلوان عندنا في الغابة وجاب معاه لعبة النطاط وكلنا دلوقتي رايحين نلعب معاه. خلاص يا ميمون يا حبيبي، اتفضل الفلوس اهيت، اوعى تتشقى، فاهم؟ اوعى تتشقى. شكرا يا ماما شكرا. يلا بقى يا فلافيلو، يلا يا سيمبا بسرعة. هي قرب. يلا عند البهلوان العب وجرب احلى لعبة النطاط. يلا قرب. انا جيت يا عم البهلوان وجبت معايا كمان ميمون وسيمبا ومعانا برضو الفلوس. يا سلام، هو ده الكلام، اهم حاجة الفلوس. يلا يا حلوين، ابقوا مع الفلوس عشان ادخلكم تلعبوا في لعبة النطاط. يلا يلا عشان نجرب. طبعا يا عم البهلوان، اتفضل الفلوس بتاعتك اهيت، وانا كمان اتفضل الفلوس بتاعتك اهيت يا عم البهلوان. يلا انتوا يا حلوين اتفضلوا انتوا كمان العبوا في النطاط براحتكم. يلا بقى يا سيمبا، يلا يا ميمون، يلا نلعب براحتنا. حاضر يا فلافيلو، يلا بينا. هي لعبة النطاط عندنا في الغابة. هي أنا فرحان جدا يا أصحابي. هي
معاكم اهوت يا اصحابي يا حلوين. ها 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 هو ده الكلام، احلى لعبة في الكون. ها ها ها. خلاص يا حلوين، كده الوقت انتهى. يلا اشوفكم مرة كمان. شكرا جدا يا عم البهلوان، انا مبسوط قوي انك جيت عندنا النهارده. ايوه وانا كمان مبسوط انكم لعبتوا عندي يا حلوين. يلا مع السلامة يا عم البهلوان، مع السلامة. مع السلامة مع السلامة. مع السلامة مع السلامة مع السلامة يا حلوين. يلا مين تاني؟ قرب مع عمك البهلوان، العب وجرب. يلا يا حلوين، مين جاي معايا تاني؟ يلا يا ماما يا أما يماتي، سلاماتي تحياتي قبولاتي. يلا يا ماما بسرعة تعالي يا ماما، عايزك في موضوع مهم جدا يا ماما. خير يا أرنوب يا حبيبي، بتغني ليه؟ احكي، عايز ايه؟ أنا عايز منك يا ماما فلوس، ممكن تديني فلوس يا مامي بعد إذنك؟ طبعا يا أرنوب يا حبيبي، بس الأول لازم تقولي هتعمل ايه بالفلوس ديت؟ يا مامتي يا حبيبتي، عارفة مين عندنا في الغيبة؟ عم البهلوان جاب النطاط وهنلعب بيه يا ماما. عايز فلوس عشان ألعب يا ماما؟ طيب يا حبيبي اتفضل الفلوس اهيت. أهم حاجة انت عارفها كويس، انك اوعى تتشاقى. شكرا يا أحلى مامتي، طبعا أنا عمري ما اتشاقى. برافو عليك يا أرنوب، هايل، هو ده الكلام. يا ماما يا أما يا ماتي، سلاماتي تحياتي قبولاتي، باي باي. قرب يلا تعالى العب وتنطط عند البهلوان. يلا قرب. يامو شفتي يا عمو انا جبت ايه؟ يامو يلا انا جبت لك الفلوس عشان اتنطط والعب. يلا بسرعة يا حلو، اديني الفلوس عشان اخليك تلعب وتتنطط. اتفضل يا عمو الفلوس اهيت. يلا بقى يلا من حقي دلوقتي اتنطط. طبعا يا ابني، يلا اتفضل الحق واتنطط. هي احلى لعبة ديت. يلا يا اصحابي يا حلوين، اعملوا لايك على الفيديو واشتراك في القناة، على احلى قناة حواديت كاندي وسيمبا. هي احلى قناة. يلا مع السلامة، اشوفكم مرة تانية. يا رب تكون الحدوتة عجبتكم، وما تنسوش تعملوا لايك على الفيديو واشتراك في القناة، واستنونا في حوادث تانية جاية كتيرة. أيوة صح يا سيمبا، واوعوا تنسوا تشتركوا في القناة وتعملوا لايك على الفيديو. باي باي.